والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام علي سيدنا محمد خاتم النبيين وخوانه من الأنبياء والمرسلين السالبين وعلي آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل ما تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الامور عوازمها وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في, في النار فشيخنا وأستاذنا العلامة الفهامة فريد العصر ووحيد الدهر نور الإسلام الأديب الأريب الفينوي أدام الله ظله علينا قال حدثنا وأجازنا شيخي العالم الرباني الشيخ عبد الودود السنديبي قال حدثنا وأجازنا شيخي مسند الرب شيخ الهند محمود الحسن الديوبندي قال حدثنا وأجازنا الشيخ الإمام حجة الإسلام قاسم العلوم والخيرات قاسم أنا نوتبي والشيخ الإمام حجة الخلف والسلف فقيه النفس رشيد أحمد الجنجوهي والشيخ المحدث أحمد علي الساروري والشيخ العالم الرباني العلامة مظهر أن نوتوي والشيخ العلامة القاري عبد الرحمن الفاني فتيح قال أي الشيخ عبد الودود السنديبي وحدثنا وأجازنا الشيخ خاتم المحدثين والمحققين إمام العصر العلامة الشاه أنور الكشميري قال حدثنا وأجازنا الإمام رشيد أحمد الجنجوهي كلهم قالوا حدثنا وأجازنا الشيخ الإمام الشاه عبد الغني بن أبي سعيد المجددي الدهلوي المهاجر المدني يحا قال أي شيخ الهند وحدثنا وأجازنا الشيخ الإمام مولانا أحمد علي السهار كلاهما قال حدثنا وأجازنا الشاه محمد إسحاق بن بنت الشاه عبد العزيز الدهلوي قال حدثنا وأجازنا الشيخ الإمام الشاه عبد العزيز بن الشاه ولي الله العمري الدهلوي قال حدثنا وأجازنا الشيخ الإمام مسند الهند أشا ولي الله أحمد بن عبد الرحيم العمري البهلوي. قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي. قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم الكردي. قال قرات على الشيخ احمد القشاشي قال اخبرنا احمد بن عبد القدوس ابو المواهب الشناوي قال اخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن احمد بن محمد الربلي عن الشيخ زين الدين زكريا بن محمد ابي يحيى الانصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ ابي الفضل شهاب الدين احمد بن أب احمد بن علي بن حجر العسقلاني عن ابراهيم بن احمد التبلوحي عن ابي العباس احمد بن ابي طالب الدمشقي عن السراج الحسين بن المبارك عن الشيخ ابي الوقت عبد الاول عبد الاول بن عيسى بن شعيب بن السجزي الارضي. عن الشيخ ابي الحسن عبد الرحمن بن مظفر التاودي. عن ابي محمد عبد الله بن احمد السرخسي. عن ابي عبد الله محمد بن يوسف الفردري عن مؤلفه الامام الحافظ الحجه امير المؤمنين في الحديث ابي عبد الله محمد بن اسماعيل بن ابراهيم بن المغيره بن البرنسبه برنسبه الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. أجمعين اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم آمين قال الشيخ الإمام في آخر صحيح باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وإن أعمال بني آدم وقولهم توزن وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مزدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائل وبه قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فِضَيلٍ عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة بن أبي هريرة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن لطيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم <تصفيق> <تصفيق> صحيح الإمام الكل أعني محمدا كتاب سيبقى في العصور مخلدا كتاب أراد الله كون مقامه وعيد كتاب الله في الفضل والهدى آه. رب العالمين حكم الحاكمين أردك التم إذا عملت رحمة الله তাহলে মন্দেশ্বর বিঘের চলেই তার মরদা আল্লাহ ছয় লক্ষ হাদিস থেকে ইতিহাস করে এক একটা হাদিখানি দেখুন তো ছয় লক্ষ হাত তো এই জমা করার সময়

परम परमको लागि